السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى في قناة ابدأ من الصفر فلا شيء صعب. دونك إن شاء الله الرحمن الرحيم في هذا الفيديو هذا غادي نحاولوا أننا نطرقوا لي غرافي دو سون أ كما كتشوفوا. دونك هاد لي غرافي دو سون أ هما الأشكال الكتابية لهاد الصوت هذا، وهي في المجموع ديالها 5 ديال الكتابات. غادي نطرقوا لكل كتابة على حدة. كومون اون بو اكريغ ا في هاد لي زيكزامبل هادو اللي قدامنا. دونك كونطابل، بان، فام، كوان، سولانيل، اغدام. دونك الكتابات الخمسة من بعد ان شاء الله غادي نطرقوا لهم كاملين الاشكال الخمسة. دونك هذا الصوت هذا كيتكتب على هذا الشكل هذا: كونطابل، بان، ا او، طابل ا، فام او دوزيم او او، كوان او دوزيم، سولانيل اغدام. دونك سولانيل كتعني شي حاجه رسميه، كوان قشره، اغدامو سي ان فيرب il signifie شي حاجة ambitieux، شي حاجة حماسية، حماس. دونك ننتقل إلى l'astuce numéro 1. les différentes graphies، الكتابات المتنوعة والأشكال الكتابية المتنوعة لهذا الصوت هذا اللي هو أ. دونك حنا هاد لي فيديو هادو درناهم باش نسهلوا على الناس ملي يكونوا تيقراو لي روم ولا لي نوفيل يحاولوا يخرجوا يديروا مخارج الحروف تكون صحيحه. دونك بالنسبه لأ كوم بانوراما، الشكل الكتابي الاول اللي هو أ كوم بانوراما. دونك هاد بانوراما، هاد الشكل هذا الكتابي، هاد الحرف أ دونك كنوجدوه في 3 ديال les positions: la position initiale, la position médiane et la position finale. La position initiale درنا les exemples اللي قدامنا دابا حاليا comme abri، absent، accès، acteur، affaire، agile، ami، analyse et argent. La situation médiane، la position médiane ديال le mot comme baccarat، bar، car، cigare، gare، guitare، mare et phare. La situation finale comme acacia، agenda، alinea، boa، camélia، caméra، mimosa، gala et véranda. دونك ديما هاد الحرف هاد الأ إلا لقيتيها ما بين دو كونسون، هاد لا لتر أ لقيتيها ما بين هاد جوج ديال الحروف كوم بي سي دي تي إلى آخره، دونك كتنطق أ في الوسط. في الأول لقيتيها بوحديتها وتابعها كونسون، دونك كتنطق أ. لقيتيها في الاخر ديال الكلمه بوحديتها ايزولي، دونك اوسي كتنطق أ. كاين واحد الحاله وحيده اللي كتنطق فيها الصوت أ بهاد لي دو لتر اللي هما أ او في اونتا الطاوس. دونك هاد الكلمه هادي اللي هي بان اللي كتعني اونتا الطاوس، هذه هي الكلمة الوحيدة فقط ان سول مو اللي كاين في اللغة الفرنسية كتطبق عليها القاعدة ديال ان الصوت أ كيتكتب أ او. دونك كوم بان. بالنسبة لاستوس نيميرو 2 اللي هو أ افيك اكسون سيركونفلكس او أ افيك اكسون غراف. دونك كوم l'exemple an بالنسبة لأ avec accent circonflexe أو voilà
avec le A avec accent grave. Donc, on rencontre A au début et à l'intérieur d'un mot. A avec accent circonflexe se trouve à l'intérieur et au début d'un mot. Donc, le A avec l'accent grave, il se trouve qu'à la fin des mots. Donc, غنبداو بالA avec accent circonflexe ou la chapeau. Donc, كاينة في deux situations. La situation initiale du mot comme acre, âme, âne, âpre, âtre. Donc, هذه تتنطق A. Donc, أكارياتر، الباتر. هاد زيكزومبل هادو اللي عندنا هنايا في وسط الكلمة. La situation médiane du mot. Acariâtre, albâtre, babor, بايمو. كم مثلا هاد ليكزومبل هذا اللي هنايا ما غاديش نقراو هادي بيومو، لا، لان عندها شابو. دونك حيت عندها شابو غنقراوها بايمو. غنقراو هادي با وهادي ايمو بايمو. bâtiment, bâton, blâme, câble, capre, chassé, châtain, château, crâne, débâcle, gâche, grâce, hâte, infâme, mâchefée, mal, pâture et théâtre. بالنسبة le A avec accent grave, on trouve ou on rencontre les différentes graphies ديالها justement la situation finale ديال le mot. Donc on trouve A comme préposition, il joue le rôle de proposition. A كتكون بوحدها كون تابعها واحد لو فيرب مثلا à l'infinitif مثلا à se présenter. eux deux là هادو كاملين les adverbes des prépositions et des adverbes de temps et de lieu. Donc eux deux là, celle-là, celui-là, déjà, voilà, là, par-delà, voilà. Donc voilà le A avec accent grave, les différentes utilisations ديالها le mot كيكون في la situation finale أو الحالة الوحيدة اللي كتكون فيها بوحدها هي A isolé. le A isolé هي اللي كتخدم الدور ديال لو بوت، الهدف. A aussi كتنطق A وكتكتب E comme femme ou ardemment. Donc le son A s'écrit dans trois mots isolés: femme, kouan, solennel. Donc le son A s'écrit E dans les adverbes on, aimant, dérivé d'un adjectif terminé par on. Donc بالنسبة لهاد الحالة هادي ديال لي زادفيرب مع لي زادجيكتيف، القاعدة اللي عندنا وهو أن ملي كيكون عندنا واحد لادجيكتيف كيتسالى ب ENT كنحيدو هاد ENT باش نردوه ادفيرب، كنحيدو هاد ENT وكنجيبو هاد دوزيام ENT كنديروها له كنلصقوها عليه في اللو ديال الكلمة. دونك اللو ديال لادجيكتيف كنلصقوها كنحيدو هادي وكنزيدو هادي، دونك كتولي ادفيرب وما كتنطقش E وإنما كتنطق A. دونك ardent ardemment، conscient consciemment، décent
récemment, différent, différemment, éminent, éminemment, fréquent, fréquemment, imprudent, imprudemment, violent, violemment, indifférent, indifféremment. Donc كانت هذه القاعدة ديال لي زاد فيرب اللي عندهم اللي كيتسالاو دوزيام دي واللي كنقراوهم امون. واحد لوبسيرفاسيون اللي هي مهمه جدا باش ما تخلطوش عليكم الامور ما بين لي زادجيكتيف اللي عندهم ان تي واللي عندهم او ان تي. لي زادجيكتيف اللي عندهم ان تي كيتسالاو منين كنحولوهم لادفيرب كيكون عندهم ديك لو ا كتبقى، دونك كيولي لو ا كتكون دونك بغيون كتحول بغيامون. دونك ما كنديروش او كما كاين هنا، ما كنديروش او. دونك هنايا عندنا او ان تي كنزيدوها او دوزيام او ان تي، هنايا عندنا ا ان تي كنزيدوها ا دوزيام او ان تي. دونك brillant, brillamment, brillant, brillamment, complaisant, complaisamment, constant, constamment, courant, couramment, galant, galamment, insistant, incessamment, indépendant, indépendamment, savant, savamment, suffisant, suffisamment, veillant, veillamment. بالنسبة لهذا الطابلو هذا هو عبارة عن خلاصة ديال هادشي كامل اللي شفناه دابا. طابلو ديغرافي دو الصون ا، وهنا كيبين لنا بان الكتابه ديال الشكليه ديال الصوت ا كاينه عباره عن 5 كتابات. كاينه هاد الكتابه هادي ديال ا، الحرف ا، كاين الحرف ا افيك اكسون سيركونفلكس، ا افيك اكسون غراف، لو او افيك deux N et le E avec deux M. Donc هاد لو ا قلنا ديجا راه شفناها بانها كتكون في 3 ديال المواضع. كتكون في الموضع الاول ديال الكلمه لا سيتوياسيون انيسيال ديالها، وكتكون في لا سيتوياسيون ميديان، وكتكون في لا سيتوياسيون فينال ديال لوم. دونك كاينه كوم ليكزامبل اللي عندنا اني، ميديان، مار، فينال، طامبولا. Donc le A avec accent circonflexe, initial comme acre, médian comme bâton, final déjà قلنا بأنه ما كتكونش في الأخير ديال الكلمة. Le A avec accent grave donc ما كتكونش في الانيسيال ديال الكلمة، وما كتكونش في الميديان ديال الكلمة، وإنما كتكون à la fin دوم. donc déjà comme l'exemple déjà. Le E avec deux N ما كتكونش في الانيسيال ديال الكلمه وما كتكونش في الفينال، وانما كتكون في الميديان في الوسط ديال الكلمه كوم لو مو solennel. Le E avec deux M comme l'exemple ديال l'adverbe نا prudemment هاي E deux M كتنطق ا prudemment ماشي prudemment prudemment. دونك هذا كان الدرس ديالنا اليوم، كنتمناو تكونوا استفدتوا معنا في الدرس. نتمنى ان يكونوا شي تعليقات باش نعرفوا بعدا واش القضيه غاديه مزيان، كاين شي مشاكل وحده اخرى، عندكم اقتراحات، عندكم شي حاجه بغيتونا نطرقوا ليها، بغيتونا نناقشوا شي حاجه، ندرسوا شي حاجه من بعد، مرحبا بالتعليقات ديالكم. الى حين القاكم في فيديو اخر، استودعكم الله والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.